الو، هلا اخوي، حياك الله. اي يعني انا اللي منزل سيارة بالمنشور بالفيسبوك. اي اخوي، اي نفس العنوان كاتبه بالمنشور انا. ها وصلت؟ يلا حياك الله، هلا بيك هلا بيك. اي انا بالباب واقف، هلا بيك. يلا بعد تردين اجولك خطابه. اي شرايه، اخيرا راح ابيعك. السلام عليكم. عليكم السلام. شلون اخوي؟ حياك الله. العفو، اكو charger هنا للبيع وقبل شوي خابر صاحبها. ها انت خابرتني توك؟ اي نعم. بس شو ما يشبهك؟ زين انا خابرتك مكالمة، انت وين شفتني؟ لا اخوي مو الصوت ما يرهم على الشكل، شنو مبدل دعاميه؟ ها لا مو هذا الشكل الجديد يجي مضلع وبيه لحية. اي بس انت مو مضلع عم ترضن، يلا ما نختلف على ال body. يلا ما دام ضحكني ان شاء الله قصك، ان شاء الله البيعة تصير. ان شاء الله ان شاء الله، لان الصراحة اخوي انا صار فترة ادور على سيارة وما شاء الله المعارض انقلب من الشارع كله بالفيسبوك. هي بس المعارض بالفيسبوك، كل شيء صار بالفيسبوك، الاكل بالفيسبوك، الملابس بالفيسبوك، الغراض بالفيسبوك، الكهربائيات بالفيسبوك، الزحف بالفيسبوك، اصلا الفيسبوك صار من الواقع والواقع صار من الفيسبوك. فعلا هسه انا اصدقائي بالفيس اكثر من اصدقائي بالواقع. هسه انا اسحب بالفيسبوك اكثر ما اسحب بالواقع. شلون انا شفت سيارتكم وجيت زحف عليها اليوم. شو مش معك اخوها. ما دام صار بيها ضحك اليوم اقفصك. ان شاء الله بخدمتك. اخوي بدون ما اعطلك، ما قلت لي سيارة وين؟ بالمدرسة ساعة ويحلون، مو هاي الواقفه. شنو؟ شنو ايش بيك؟ اخوي خو ماك شيء، انت منزل بالمنشور charger، تجي تقول لي ويك ويك ما كيو كيو. لا لا اخوي هي هاي charger بس مسوي رجيم. اخوي يا charger، هاي حرف جر، charger وين؟ هاي وين؟ اخوي انا ايش كاتب بالمنشور؟ مو كاتب السيارة ما مكفوله؟ اي صحيح. خلاص تصير كيو كيو وصير counter، انا ما مسؤول. اخوي الله يخليك، ترى اكو فرق كبير بين السيارتين، ال charger امريكي، هاي الكيو كيو صيني. يا اخي هسه حتى جاكي شان اول ما طلع بالتلفزيون مو حسبانه ياباني، تالي طلع من هونغ كونغ. لا والله وانا حسبالي كويتي. اخوي على العموم انا راح اقلبها ويمكن اخذها لابني. إيه يلا. ها هاي شنو هاي؟ هاي بيها طعجه من هنا. لا لا, لا هاي مو طعجه، هاي شنو؟ من نزلت المنشور بالفيسبوك واحد صبعه كبير طاها like خسف لي هاي الصفحة رجعتها. وانت شايفها منها حاطها بالفيسبوك؟ على العموم ما قلت لي ماكينتها شلونها؟ خيط ولحيه، خيط وبخور، بس شلون بخور؟ حلو حلو. وتبخر بعد. زين تدق دوانز؟ لا تدق الناقصة. لا دقتها حلوة حلوة دقتها، يعني مال اخو الاخو. زين بعد شنو مواصفات بيها؟ والله مثل ما اشوف بيضة بيها شامعه هنا بالمدقر، بيها اربع تايرات، الخامس جايبه الطريق عقب باشا تدخل بشهره يا رب يسهل عليها، صندوق طماطه، وبيها تشغيل عن بعد. تشغيل عن بعد؟ اي والله شغلها. اي صارت، يلا اشتغلي يلا. يلا وليك. سيارة طير زاجل صدق كذب. خويا على العموم ما قلت لي بيش رايدها؟ لا مع الاسف عليك قبع وخذ. براحتك. خويا بدون مداهر اعطيك 15 ورقة. طلع برا. احنا برا وين؟ طب جوا. لا اوقف وين الطب جوا؟ اعطيني 30. خويا حتى لا تقول كذاب وما اشتري، راح اعطيك 22 وسمعني الف مبروك. لا اعطيني 25 وسمعك داخل حسن. الله يخليك هسه انا مو زين مني وراح اشتريها، انا جاي على charger لقيتها كيو كيو، يعني قشمرتني وهم قبلت. لا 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 لا, لا ما اسمح لك، ما قشمرتك انا، ما قشمر على حد، هاي السيارة وال charger سيارة، انا ايش كاتب؟ سيارة للبيع، زين؟ اما بالنسبة للاسماء والاشكال هاي بقت يمك، بس انا بايع لك سيارة، اعطيني 30 ورقة. 30 ورقة. 30 ورقة اخوي. ماشي، تدلل. 30 ورقة. وهاي 30 ورقة تفضل. شنو هاي؟ هذا ورق ابيض مو ورق دولارات، شو تقشمر علي؟ لا اخويا لا ما اسمح لك، الدولار ورق وهذا اللي بيدك ورق، اما بالنسبة للشكل والاسم فهاي بقت يمك، بس ان اثنينهن ورق.